ورحمة الله وبركاته. وياكم محمد من قناة عراقي جيمر. اليوم عندنا برنامج كيف تحميل برنامج المودات. طبعا عندي هذا البرنامج مودات، وعندي هذا البرنامج، افضل برنامجين طبعا block launcher. كيف تنزلها؟ طبعا بكل سهولة تروح لسوق بلاي، عربي امريكي عادي، بس تكتب اول شي تنزل block launcher، اكتب block، هذا block launcher ويطلع لك هذا اول واحد. تكتب بعد mod، هذا اكتب mod بالعربي بالانجليزي ما تفرق، mod yes. هذا اول، هو هذا وهذا نفس الشي، اثنيناتين واحد جو الثاني. هذا mods of Minecraft، وهذا mods ما ادري شنو of Minecraft. هو افضل برنامجين، وهتين تروحوا نزلوا براحتكم. هسه اعلمكم كيف تنزلون. اول شي خليني اراويكم المودات اللي نزلتهن. طبعا لازم block launcher. وباكر راح انزل ماينكرافت تحديث الجديد هو 14 ان شاء الله. اذن هي المودات. اول شي نزل انا mod الاسلحة، mod الاثاث، هذا mod الاثاث، هذا mod الاسلحة، وهذا mod الاثاث. mod الاثاث والله ما ادري ما قاعد يشتغل. انت بعد نزل المودات ويعني اكتشفوا. هسه اراويكم كيف تنزلوه. اول شي هذا البرنامج مال ال mods يدخلكم. طبعا هذه المودات، مثلا انا اريد mod البوكيمون، تدخل عليه. انا منزل، لا نزل وياي، يحمل وياك، وتقول له هاي لا مو غلاق، تقول له مال هاي الكلمة mod يشتغل بال block launcher. بس خليه يحمل. هذاك البرنامج هم نفس الخطوات، اما تدخل له اي mod تريده، بس تدخل له تقول له download هو يحمل وياك. اشتغل، قول له هاي الكلمة، اوكي بس يشتغل وياك. طبعا انتو اكتشفوا المودات، مليان مودات، mod الاسلحة طبعا ضاف لهذين الاشياء الجديدة، هاي اكل للبوكيمونات. بعد انتو اكتشفوا هذني، هاي كرات البوكيمون، كرات البوكيمون، وهاي بلوكة جديدة والله ما ادري. بعدين تكتشفوا وصيدوا بوكيمونات وتونسوا. وهسه راح اروح لكم للبرنامج الثاني. طبعا هذا البرنامج الثاني، هذا مات مودات، هذا حسه اضبط من هذاك، لان تقدر تحدد تحديثك وتحدد، يعني تقدر تبحث، بس هو كله نفس الشيء. هذه مودات بعد نفس الطريقة، مثلا هذا المود تريده تقول له تحميل، هاي تقول له download ويطلع.